وانتم شكون هم الفنانين العالميين اللي تلاقيتوا معاهم كاع في حياتكم؟ عطينا واحد مدام حليمه. هاك تهضري على صوالح، هي تعرف هاد صوالح. بزاف بزاف، تلاقينا مع des grands. حسني الله يرحمه. حسني بدا معايا، الله يرحمه برحمة الله. ربي يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه. تعي ما تعبري عليه وما تقدريش، c'est une pièce وحده. الله يرحمه برحمة الله. الله يرحمه، وخلى الراي وخلى الناس تعاود الغنى تاعو شباب. ربي يرحمه ربي يرحمه. بدا بكري وكمل بكري. في قلوبنا عايش. والله العظيم جميلة ما تحسني. ما يتنساش هذاك الانسان كي قال لك حسام قعدوا في la mémoire. كنزه.